اذا فسالا من العملية ديال انشاء يعني او تحويل هذا النص الى صوت. غنشوفوا دابا النتيجه. في ركن مضيء من مجرتنا كان هناك رائد فضاء شجاع ومحبوب، لكنه لم يكن كأي رائد فضاء آخر، لقد كان دبدوبا. ارتدى رائد الفضاء دبدوب خوذته اللامعة وصعد إلى صاروخه الصغير الذي يشبه لعبة ملونة. اذا فكنلاحظوا ان النص ولا القراءة ديال النص بداها من هنايا، في ركن مضيء في مجرتنا. هنا من المفترض هذه غير style instructions، يعني غير التوجيهات ديال ال style، المفترض انه ما يقراش، ولكن لاحظتي انه ما قراش هذا الجزء اللي بين قوسين، تجاهل هذا الجزء اللي بين قوسين. يعني هو ما قالش في الاول بحال هكا، في ركن ما قالش في الاول اقرا بصوت دافئ وودود، يعني هو كيتجاهل هاد الامور اللي بين قوسين وكيعتبرها توجيهات وليس النص، خاصو يحولو للصوت. فباش تاخذ هاد المسالة بعين الاعتبار، فممكن حتى داخل النص، يعني مثلا تجي هنا تاخذ هذا بحال هكا، تجي مثلا هنا وسط النص ولا وسط النص على سبيل المثال، ولا في اي بلاصة دير هنا وتبدل الطريقة ديال الكلام، يعني تبدل الطريقة ديال الكلام. مثلا تبدا بصوت هادئ، بصوت دافئ وودود، وثم مثلا بصوت مرتفع، ومن بعد ترجع للصوت الهادئ والودود الى اخره. ففي نفس النص يمكن لك تبدل الاسلوب ديال الالقاء، الاسلوب ديال الكلام اللي غادي يتم الانتاج ديالو. فيمكن لك تستخدم هذه الطريقة فيما تبغي تبدل الاسلوب في نفس السكريبت، تبدل او تنتقل ما بين اساليب مختلفة، فقط يعني تكتب الاسلوب ولا تشير الاسلوب ما بين قوسين هنا على هذا الشكل.